رب يسوع، جايين النهاردة نمجد اسمك، جايين نقولك سبانا حبك، سنين كتيرة حمينا وبروحك القدوس ملينا، عشان كده جايين نعلي شخصك وكمان نكرم العذراء أمك. ياريت كلنا نقول التنيمة اللي جاية دي، احنا عارفينها كلنا، سنين طويلة مضت، كل واحد يقول يا رب فعلا قد ايه انت كنت واقف معايا السنين اللي فاتت. جايين نعلي اسمك يا يسوع.
عندي ليكي أسئلة كتيرة، أسئلة واستفسارات في حياتك العجيبة. هبتدي بإزاي قبلتي الخطة اللي الرب اختارها لك من غير اعتراض؟ إزاي أخدتي كل النعمة؟ إزاي استحملتي لما ابنك مات؟ إزاي يا عذرا بقى ليكي دلة عند يسوع ما يقولهاش لا؟ كنت حاسة بإيه معاه وأنت عايشة في حماه؟ وأسئلة تاني عندي يا عذرا، بس أنا مستغربة من حاجة واحدة، إزاي كنت شايفاه في كذا صورة مش زينا هي واحدة الصورة؟ إحنا شايفينه إله في السماء بعيد، لما بنكلمه حاسين إن ودنه من حديد، بس أنت يا عذرا عينك كانت مفتوحة فشفتي الرب في مجده بروح مرفوعة. شفتي يا عذرا إله عظيم، قوته وجلاله منذ القديم، هو اللي خلق الكون بجماله وبأمر منه الطبيعة تخضع لكلامه. شفتيه مخلص على الصليب بيعبر لنا عن حبه في صمت رهيب. شفتيه ملك غني بيدي الكل من كنزه الثري، عمره ما تعالى عليكي بس رفعك انت ليه. شفتيه اب حنين عليكي، شالك في حضنه وعينه عليكي، لو طلبتي اي حاجه منه بيديها لك ما انت بنته حبيبته، ولو حد بس مسك هو اللي كان بياخد لك حقك. شفتيه ابن، ده حته منك، زي ما اخدك في حضنه اخدتيه انت كمان في حضنك. سهرتي على راحته ليالي، اكلتيه ولبستيه وغنيتيه له اغاني، اكيد طلع شبهك. لا، ده انت اللي كنتي شبه ربك. شفتيه بيكبر قدامك، وكان اصعب وقت لما مات عشانك، بس انت عمرك ما غبتي عن باله، على الصليب اداكي يوحنا ابن بداله. وكمان شفتي راعي لكل الناس، بيديلهم امل وحب بكل احساس، شايلهم على ايده زي الخرفان، ومالي حياتهم افراح وسلام. شفتي معلم في كل وقت، علمك تسمعي صوته من غير اي شك، علمك تبقي شبهه، وعلمك تدوسي على الضعف بسلطانه. يا عذرا شفتي اقرب صديق ماسك في ايدك وسط الطريق، قضيتوا احلى الاوقات ومشيتوا ايام تحت السماوات، قعدتوا واتكلمتوا والافراحكوا والاحزانكوا شاركتوا. شفتي رفيق في وحدتك، قعد معاكي ومسح لك دمعتك، خد عنك كل همومك وما استريحش غير لما شاف ضحكتك. شفتي يا عذرا حبيب كان جميل ودايما قريب، حبه ليكي كان زي الفيضان، وهديته العظيمه كانت الغفران. ما شافكيش غير جميله فخلاكي عروسته في السما المهيبه، وبقيتي يا عذرا ملكه، ومكانك في الملكوت بقى عن يمينه. طب يا عذرا ما تعلميني اعيش مع الرب رغم انيني، علميني اشوف كل شخص في حياتي صديقي والهي ومعيني في ضيقي، علميني اعيش معاه مش علاقتي بيه ساعتين في اليوم بعدين انساه. وانا بقول لك يا رب انا عاوزاك تبقى لي اب، عاوزاك تبقى حصني، عاوزاك تبقى سندي، عاوزه قوه من عندك، عاوزه اكون متشاله في كفك، عاوزه اكون معاك ومع العذراء في الملكوت الابدي في السماء العاليه. طوباكي يا مريم طوباكي، أحلاكي
مريم طوباكي طوباكي يا مريم طوباكي لكي يا مريم أحلاكي حملتي النور في أحشائي سارة جمالي لجهادي طوباكي يا مريم طوباكي طوباكي يا مريم طوباكي لكي يا مريم أحلاكي حملت النور في أحشاكي اختار جمالك وباكي طوباكي يا مريم طوباكي طوباكي يا مريم طوباكي أحلاكي يا مريم شفاعتك تدينا النصرة طوباكي يا مريم طوباكي طوباكي يا مريم طوباكي أحلاكي يا مريم أحلاكي حملتي النور في حوالين الأخبة
شايفينها الشاب والشابة أنوار حوالين القبة، شايفينها الشاب والشابة والفرحة ما تتخبى. إيه ده كله يا أم من دول؟ إيه ده كله؟ ده مش معقول. بفاض وبيضوي والتاج ذهبي على فضي، ثوبك في بفاض وبيضوي والتاج ذهبي على فضي، فرحت سمايا وأرضي. إيه ده كله يا أم من نور؟ إيه ده كله؟ ده مش معقول. إيه ده كله؟ ده مش معقول. إيه ده كله؟ ده مش معقول. نختم مع بعض ترنيمة معروفة يا ريت كلنا نقولها. يا عذراء يا أم النور اظهري لينا زهور، يلا اظهري ونوري واملي الدنيا بالبخور. ريت كله كده يصلي ويقول يا رب تعالى تمجد وسطينا، يا عذراء تعالي واشفعي فينا. شفاعتك والشفاعة
بشفاعتك أقوى الشفاعات، بشفاعتك أقوى الشفاعات.